ايه الحاج موا. الحاج بليس. واش تفوت؟ انا؟ ايه. لا لا. كيش ما فوتش؟ ايه ليا. واش تاك الصباح ثما؟ هلا الصباح انا كنت فايت من تما نسقسي بالك الدراري لا يقروا ولا ما يقروش، هذا ما كان غير كنت فايت وعاود مشيت كانوا عندي. عاودي بالك ما تزعق وانت عارف باللي الفوط بزوج ما يقراوش. ايه واش شكون يقريهم؟ هلا قال لك روحوا تفقدوا. لا لا فوت الحاج موا فوت. ما عندي ما فوت. فوت. اصبعك هاو زرق الحاج موا، هاو اصبعك زرق، الله ينعشك وانت كبير وتكذب. هذا؟ ايه هذا صاحبي رفدت المارطو الصباح كنت نسمر في الطابله صفقت صبعي يا صاحبي، مالك نضريت. لا المارطو تاع الميدان هذه ما كما تزعق. يا ذي يعني ولا لا فوت. لا واش فيها فوت، واش فيها؟ وانت فوت؟ انا؟ ايه انا ما فوتش. انت ما فوتش؟ انا كاع ما مشيتش الصباح، كاع ما مشيتش تما. وين ما مشيتش؟ ما مشيتش. كيش انا البز انا ولدي هكا قال لي ودي الحاجة جارنا لقيته داخل يفوت. لا انا مشيت نسقسي على المدير اللي كان ثم تاع القراية. المدير باش تدفع واحد الاستمارة هذيك تاع لما يبدو تاع 500. ايه ساعة ما جبرتهاش وليت تروح. يا ودي انت داخل صاحبي تفوت وتقول لي لا ما فوت، دخل عند المدير يا صاحبي تاع القراية مالك؟ هذا اش المدير راك خايف تقول لي فوت ولا كيفاش؟ ايوا ها الباين وين راه؟ ها هو ها راه باقي شوية هاوك. ها ما كنت اقول حلوة تاع واش من الحلوة صاحبي؟ ها هو ها الحاج بليس. والحاج مو انا المهم فوت بصح ما اسمعني ما تطلقش الهضرة عاود يبقاو يلغاو لنا برا بوصبع زرق. ياه يبقاو يلغاو لنا برا صاحبي بوصبع زرق على كبرنا. عاودي الحاج مو والله لا والله لا كاع يفوت. شوفوا واحد شته جاري مسعنن مشى فوت وباش ما يبقاش فيه الاثار نتاعنا ديال الفاصمه. درك الفاصمه بصبوعها صاحبي. موفيسه كبيرة اليوم الحاج بليس. يا طابله ضرب منا للسيمانه الجاية صاحبي ورفذ منا رفذ. واش تورق؟ تعركت وانا نرفذ في الورق هاك اديت باكي لهيه مر الحجاب باكي هاك وانا دايه تا داك اللي كنت دايرة في راسي ما هو اللي نرفذه ما عقلتش. يتخلطوا لك يتخلطوا ما عقلتش تحيتي وسايه ذا ما كان هاك ذراعي ضرني يا صاحبي هاك. انا الحاج موا. ايه انا فوت زوج خطرات. ها فوت روحي. ايه وفوت درت الوكالة على المراة. وليا باش نربح دوك الوراق ديتهم معايا للدار. اش تدير بهم؟ باش المشترى جاية والقوقاوه. ايه باش تخدم بهم الكورنيات. يا الحاج بليس عمرها القوقاوه واللوز. والله لا تعرف لها الحاج بليس. نشري الوراق انايا وراقي باطل.